Hi، كيفكم؟ مشتاق لكم كثير والله. Sorry والله كان عندي final، بس هلا فضيت. Let's go baby, let's go. قبل ما نكمل الفيديو، please اذا كنت انت اقل من عمر 18 لو سمحت اطلع من الفيديو. ما تنسى تعمل subscribe و like، شوف فيديوهات تانية مثل هيدا وهيدا وهيدا وهيدا. انا شفت كثير YouTubers كانوا عم ينزلوا عن كامل عبود. Yep، على هالفئة بدي احكي اليوم. اكبر fashion show في العالم. اكبر fashion show، ها؟ اوه، كامل عبود اصغر موديل والجسم مثالي وكل شيء. حياة الله، القرود بيعملوا fashion show احلى منكم. هذا ما اسمه fashion show، هذا اسمه مثالي وكل شيء. هيك ما بعرف شو بدي اسميه، هيدا اسمه هبل. شوفوا لابس النظارة وتشبه مايا خليفة. شو الحمرا اللي فيك؟ انت ليه هالقد مبسوط؟ ليه هالقد مفتخر انه اختك ما بعرف كم مرة ذكرتها انه بتشبه مايا خليفة؟ ها؟ شرفكم هيدا اسمه محتوى ولا اسمه ما بعرف شو بدي اقول. وهذا ايش؟ وهذا ايش؟ تتوقعون هذا ايش؟ يعني بربك، يعني شو راح تكون سؤال؟ افتح سيارة مثلا ولا تفاحة معفنة؟ خيي شو راح تكون؟ تحدي الخيار اليوم. احذروا شو هيدا؟ وهذا ايش؟ لا، احذروا شو هيدا. تتوقعون هذا ايش؟ تحدي الخيار اليوم. واليوم حناكل تبولة. اليوم ما نزلنا ولا شيء في السناب. ما تنزلوا، بحياة ربكم ما تنزلوا، بحياة ربكم ما تنزلوا، ما تفكروا تنزلوا، اعتزلوا اعتزلوا. لانه الكيبل عبودي حامل. ولا اخوي حامل. شو هاد؟ انا رح اكون معكم صريح، هيك اشكال غلط تنشهر بال social media. ليش بضحوا بسمعتهم وشرفهم عشان مشاهدات؟ شو بتحس او شو بتحسوا انتم يا هالفئه اللي بيضحوا بشرفهم وسمعتهم عشان بس مشاهدات؟ سؤال، هاي يعني هالفئه من الناس يعتبر مجلدين او ما عندهم غيره اتجاه اخواتهم؟ وانا لهالسبب انا ضد اني انشهر بمنصات التيك توك. مو هو بس تيك توك، صح اني انا ما بنزل شيء، يعني ما عندي محتوى بالتيك توك، بس انا ما بدي اسمي او شهرتي تنربط بالتيك توك، لانه تيك توك مش منصه، تيك توك مش منصه الواحد يعتمد عليها، لانه اكثريه التيك توك اللي بينشهروا كله في نفس هاي الفئه، مثل سهر منذر وبدر خلف ولاخ لاخ لاخ لاخ. هول الفئه يعني بيعملوا اي شيء عشان مشاهدات، وانا صراحه ما بحب انه اسمي ينربط على منصه فيها الاشكال. ما بقول انه اليوتيوب ما فيه، بس اليوتيوب فيه، بس ما بيتشهروا قدهم، انه هذا تيك توك، والتيك توك بس scrolling، واحد شاف ما عجبه يا dislike او comment او not interested، من ورا التيك توك بينشهروا. هذا الشيء انا يعني انا الربط بهالمنصه، عشان هيك بحب اني اعرف ك YouTuber مش TikToker. وانا ما بقول انه ما في ناس بيتعبوا، في ناس كثير بيتعبوا على محتواهم، بينزلوا اشياء كثير حلوه، من 10 فيديوهات بينشهروا بفيديو واحد، اما من هالفئه من كل فيديوهات بيجيبوا مشاهدات عاليه. ليش؟ لانه بينزلوا اشياء مثيره للجدل وبيخلي الواحد يحضر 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 ليعطي interest للناس الثانيه. Okay، so انا ضد منصه تيك توك باختصار طبعا، لانه التيك توك كمان منه شيء دائم، لانه تيك توك تيك توك تيك توك من وين جبتها؟ تيك توك هيك مثل ما طلعك بنزلك. فانا الصراحه ضد منصه التيك توك، وانا مستحيل اكون TikToker، مستحيل اعمل لكم رقصات تيك توك وما بعرف شو واعمل هيك وما بعرف شو، مثل هيدا لابس لك بعرف شو قاعد عم يرقص. لا، مستحيل انا اكون مثله. انا ضد التيك توك، ما بعرف كم مره قلتها، بس انا هلا ضد التيك توك، وانا بكره منصه التيك توك. صدقوني صح انه اكتسب هلا الشهره، بس ما في الشهره ما لها فايده بدون سمعه. انت والله انشهرت سمعته مثل الزباله، هذا ما اسمه فخر، هذا اسمه وصل الشفقة. ايه okay، ما راح ينبسط اكيد. اكيد في جواته صوت عم بقول انا ليش هيك عم بفكروا عني، ليه هيك بياخذوا عني فكرة؟ صيته صارت بالارض. الشهرة ما بتيجي بدون سمع. إذا وصلتوا لهون please ما تنسوا تعملوا subscribe، لأنه أكثر من 98% مش مشترك بقناتي. هذا يعتبر رقم كثير كبير، ما بعرف ليش، بس لازم تشتركوا بقناتي عشان نكبر وتشوفوا فيديوهات أكثر مني. Okay ويا please اشتركوا، تاخذوا تبولة، بعملكم أطيب تبولة، بس اعملوا subscribe عشان please. هذه حمارة. اوه اوه يلا. انا ليه عم صور؟ والله ما بعرف انا شو ال point بحياتي، انا شو اللي خلاني اصور؟ شايف نجاحي بمنامي، سارق مكانكو حرامي، مش راضي في النص، هات القوة في القص وانا كاسر البص، هاد مقامي من يومي بلملم حطامي، حافر الهمة بعظامي، انا ال1% معلقتي مصدية ومهكر ال system. الوجع ربنا بنجمع اموالنا. ترتاحي.